مسحي لي الثقبه. ها مسحيها، مسحيها مزيان، مسحيها مزيان. الاء، يا سلام، سميه جميلة هذه. شكون اللي اختار لك السميه؟ آه، خوتي. خوتك، الله يخليهم لك، الله يخليهم لك. شحال نتوما د الخوت تبارك الله؟ عندي خاي اختي. خاي اختك، خاك كبر منك؟ آه، سبق له. الله طلع يخليك. معك خي. اويلي! امين، والله خي ساكن في بلجيكا، سبق له طلع معك. خوك طلع معايا هاك، سبحان الله. لا، شحال في عمرك؟ عمري 22. 22 عام. فين ساكنة الاء؟ ساكنة بتطوان. تطوان، انت تطوانيه؟ تطوانيه. اش كتقولوا انتم، 20 ولا 20؟ 20. 20. اذا طاجين كيقولوا 20، ياك؟ آه، طنجاوي كيقولوا 20. واخا. الاء، 22 عام، تطوان، مزوجه، مطلقه؟ ما عمري جوجت. ما متزوجش، عزبه. ما عرفتش كنقول لكم واش عزبه، ما كدوروش وجهكم، ما كتهضروش، كديروا ليا. بسرعة آه؟ لا، خذي راه جيبي شي كاس الماء شربي بعدا، جيب جيب، راه كيبان لي وجهك غتموتي. سيري شربي شي كاس الماء، سير. اول مرة اطلع في شي live. لا، انت ما كان لا، دابا مزيان. علاش غتخلعي؟ راك طالعه ماشي طالعه عند خوك، ماشي زعما ما عندكش علاش غادي تستريساي ولا شي حاجه. لا، تا تنفسي على راحتك. لا، مزيان وصافي. لا، تنفسي مزيان، نفسي مزيان، هزي النفس ديالك. ها بنتي ليا صفاريتي، ديك الصفوريه ديال القبر. الاء، 22 عام، ساكنة في تطوان، ما عمرك ما تزوجتي. شنو ديري في حياتك الاء؟ شنو؟ شنو تديري في حياتك؟ والله ما سمعت حتى شي حاجه، حاليا موقفه قرايه. شبهتي لي واحد الممثله، ما عرفتش شكون هي، تنقلب على سميتها. واحد الممثلة تتشبهي ليها، سبحان الله العظيم، مثلت في رمضان بزاف. والله الا عاد انت تشبهي لها غير فوتوكوبي لها. تنقول فين شايفك؟ شكون اللي يقول لي ما كتشبه؟ فرح الفاسي؟ لا لا لا، هذيك اللي عندها التقاشر مسخي من تحت. لا، ماشي هذيك. لا، ديك النهار ما لقات ما دير، مصوره بالتقاشر مسخين. على الاقل التقاشر تقيلي تخدمي في الاعمال وتقيلي تدخلي في الفلسان، لابسه تقاشر مسخين من تحت، على الاقل التقاشر. ما عاد كتشبه شي ممثله. الشاف ديال اللحم، يعني كنبيع ونشري في اللحم. قزار، محل ديالك؟ Commercial. مزيان مزيان، يعني الحمد لله الخير، الخير ما خطاش. الحمد لله، باين على موالين. تبارك الله، ما شاء الله، منور. اللهم. قول لي، انت فايت مزوج؟ مجوج ومطلق. هاكا. شحال عندك الاولاد؟ ما عنديش الاولاد. ما كتكمي، ما كتشرب، ما كدير شي بليه؟ الحمد لله، الصلاه، الخدمه، الدار. ما كطيحش، ما كتعالجش على شي مرض نفسي؟ اللي بغى يطيح كيطيح راسو. واخا واخا، تفضل هضر مع السيده، تفضل. باينة شماليه، من تطوان ولا من طنجه؟ متطوان. شنو الشروط ديالك؟ ما عندي حتى شي شروط الصراحه، انا خصني الراجل يمكنش يكون يبقى عندك ولد حتى شي الناس، شروط. يهتم بيا. كل واحد يتعامل معايا وكيشرط عليه شي مزيان. حاجه. يكون ولد الناس، يتعامل معايا مزيان، يكون كيعجبو يخرج شوية يسافر. ما يكونش عصبي بزاف. صافي، هادشي اللي خصني انا. العصبي ضروري يكون شوية هذاك ولا بدا، ما كيكذبش عليك. الناس هنا الانسان اللي كيكون دمو بارد ما يتعصبش. لا، هو ما خصوش يكون، ما يكونش عصبي، ما يكونش يعني نص نص، يكون كيعرف يتحاور، يعني النهار اللي يوقع شي مشكل ولا هذاك ما يكونش. هذاك الانسان ما خصوش يتعصب ولا يدور في مراة ولا يهز يدو عليها ولا، فهمتي؟ يعني كاين العصب وكاين، راه كاين الفرق. ما عندكش العيال؟ عنديش العيال، وانا خصني العيال ان شاء الله. المهم مطلق، ما عندكش العيال، ماشي مشكل. قبلتي تشوف ترتاح ولا ما ترتاحش، يعني كتشوف، فهمتي؟ départ قبل الانسان هذا ماشي يتفلى ولا ندخل نقول لك لا نتفلى، هادشي هذاك راه ما عنديش معاه، ولا ندخل نقول لك راه لا ولا نتفلى. راه ناوي المعقول مرحبا فوق الراس والعين، ما ناويش المعقول. اللي باغا نسولها هي واش ارتحت قلبك ولا لا؟ ما ارتاحتش، باينة من الوجه ديالها ما ارتاحتش. خير. زعما علاش خصكم؟ وخرجوا فيا. لا لا لا، راه ال départ ديالك من الوجه ديالك ما ارتاحيتيش، صافي ما ارتاحيتيش ما ارتاحيتيش، عادي. ما ماشي مشكل، ما تنطلعك اخويا ودير نداء راسك اخويا. واقيلا خصنا نزولوا اللحية الفقيه كنبانوا كبارين. وما نكذبش عليك. لا. انا لا والله راجل. ما على اللحيه، والله ما على اللحيه. انا راجل وخلعتيني. والله ما على اللحيه، ماشي والله ما دعيتش منك والله. انا راجل وحسيت بالخطر. شوف الفقيه هيدا كطويل حنا. وما نكذب وانا نقول لك اللي كاين. لا انت تبارك الله، والله الا ولد الناس ومقبول، غير هو صاحبي انت باقي شاب، علاش مكبر راسك بحال هكا؟ اللحية كانت عندي حتى انا الفقيه زولتها. لا هو زيد نقصها، زيد نقصها شويه، خليها بحال هكا. والجزار هيدا عملنا ديما اللحية كبار. لا ماشي ضروري، انت تبارك الله منور. ايه هو من الحياة. لا لا والله ما مشكلة من اللحيه، وباينه فيك ولد الناس، باينة فيك ولد الناس. الله يرحم والديك، شكرا بزاف حتى انت. سهل الله شي بنت يجزيك. الناس والله.